السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات وأفكار امرأة عاملة. اليوم راح ندير معكم la soupe de poisson بطريقة يعني سهلة بالخضر. كانوا عندي زوج حبات merlan، درت بيهم كمية لاباس بها من la soupe. درت الخضرة، بديت بالبصل، حطيت زوج حبات ملاح، زوج حبات طوماطيش، زوج حبات زرودية متوسطين، 3 ورقات شلاضة، شلاضة اختياري اللي يحب يحطها اللي يحب ما يحطهاش، حبة قرعة مليحة وحبيبة بطاطا، ودرت عرف تاع الزعترة. Les épices واش درت؟ bien sûr الملح، شوية فلفل كحل، شوية زنجبيل وشوية الكركم. هكذا كيما راكم تشوفوا، هاملك زوج حبات كنت نقيتهم مغسولين. حطيت القدرة تاعي تتقلى، كي شتها تقلات مليح حطيت زوج حبات تاع ال merlan من الفوق.